السلام عليكم الغزالات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي ما كتخطانيش. المهم البنات، هنايا عندنا الثومه الحمراء اللي غنحيدوا ليها القشره ديالها. الثومه من الاحسن تكون البنات الثومه الحمراء، هي اللي زوينه للبرد. وفي الجانب تما عندنا واحد الكميه من التمر، كديروا اي تمر موجود عندكم في المنزل. وهذا العادي هذا صراحه ما كيجي زوين، كيبقى واقف ملي كتفلحوه، كيبقى واقف كتلقاو البنات كيفاش تحطوا فيه داك الفريع ديال الثومه الوسط، باش ملي كتسدوا التمره كتجمع. المهم الغزالات، دابا ان شاء الله غنبداو نقشروا الثومه، نحيدوا لها هكا الشي ديالها. ولا بان لكم مثلا هذا الفرع هذا كبير، كتقدروا تقسموه على جوج باش كيجيكم في التمره وكتسد التمره بحال هكا. هاد الوصفه البنات الصراحه راه خطيره بزاف. انا كما قلت لكم هاد الوصفه انا كنعطيها لبنياتي وحتى انا، وهي صراحه قد ما قلت لك صايبتيها وخليتيها عندك راه تقدر تبقى عندك العام كامل. انا راه كتبقى عندي العام كامل هكا، فين ما ضربنا البرد ولا حتى الحلاقم. بنتي كيجيوها الحلاقم بحال هكا كنعطيها عاشق ديال الزيت وكنعطيها تميره. زعما كينيه الصراحه وصفه اللي رائعه جدا. كما قلت لكم راه تعطيوها حتى لوليداتكم، يعني الدراري الصغار ما تخافوش منها، غير عطيهم عويشقه ديال الزيت هكا. الا كان ضاربهم البرد يعطيهم عويشقه ديال الزيت بالليل، عويشقه ديال الزيت مع الصباح وتميره. وتفكروني يا البنات، هاد الوصفه هذه راه خطيره جدا. نسميوها حنا وصفه المعجزه كما تيقولوا شي بنات. هاد الوصفه وهنا من بعد ما قشرت كاع هاد الثومه هادي، دابا غنجيب واحد القرعه ديال الزاج كما كانت عندكم، هي هادي اللي تنكونوا معقمينها من قبل. انا قلت لكم راني كندير واحد الكميه كتبقى عندي، من الاحسن كثروا باش كتبقى عندكم واخا تبقى هي راه ما كتخسرش. المهم كنشدو هكا التمايره ديالنا، كنتمنى يكون الشرح واضح. كنشدو الثومه وكنديروه هنايا. وقلت لكم البنات بالنسبه للمكون الرابع هو السانوج. الا كان عندك السانوج حبيبتي شديه نقيه وطحنيه
وغادي تغربليه وغادي تاخديه، مهم يكون مطحون مزيان. كتشدي هاد الفرع ديال الثومه وكديريه في الحبه السوداء السانوج، وكتمرمدي هكا مزيان في السانوج، ومن بعد كتحطيه هنايا في هاد التميره هادي وكتغلقي عليه بحال هكا. لكم الا كانت عندكم الا جاكم الفرع ديال الثومه غليظ ممكن تقسموه على جوج. صافي البنات، كتحطوه هنايا ها. تحاولوا تسدوها مزيان. من بعد البنات راه ما كتبقاش كاع تبان، سبحان الله، راه ما كتبقى تبان لا تحبوا كاع ما دايرين الثومه في التمر، كاع ما كتبقى لا ريحتها لا الذوق ديالها. المهم انا غادي نستمر بهذا الشكل هذا ها. شديني نالي شديني.
انا غنوري لكم شنو غتزيد ثاني. تعمروها بالزيت، غتحاولوا تغطيو التمر بالزيت، يبقى الزيت، المهم يجي الزيت فوق التمر مع الثومه. المهم انا بقاو ليا هادو، ها غنديرهم نتوما هنايا. ها المهم دابا غنديرو في حمام مريم. المهم البنات انا دابا غادي نكب الزيت على التمر والثومه، هانتوما كيما تيبان لكم في الصوره، حتى يتغطى كاع داك التمر والثومه. صافي البنات ملي كيبان لكم تغطى التمر والثومه صافي. المهم البنات كما تتشوفوا كنديروا هنايا غير القليل من الماء فين نحطوا ديك القرعه صافي، وكنديروا بحال شكل بحال ملي كنبغي نذوبوا الشوكولاط بحال هكاك، كنخليوها فوق البوطه تقريبا شي 10 دقائق صافي، وكتصبح لنا جاهزه البنات. المهم البنات ها هو داك التمر والثومه، ها هو شو كتيجي، وداك الزويته كتجي خاتره. المهم البنات ملي ديروا في المقراج، قلت لكم البنات على حساب، المهم كتخليوه شويه ديال الوقت، من بعد كطفيو البنات النار وكتخليو داك الصهد كيرجع على هاد التمر مع الثومه.